السلام عليكم. غنشوفو الكوريجي ديال المات فينونسي ديال سيسيون اوردينير ديال فاكولتي ديال ليكونومي اللي في بني مبلال. بالنسبة للتوقيت، يعني لالجبر مات فينونسي بجوج في ساعة ديال الوقت. يعني كاين مشكل ديال الوقت، يعني خاص نجاوب وما نضيعش الوقت في الامتحان. السؤال الاول قال لك soit un capital placé uniquement à un taux d'intérêt I pendant un an. Les intérêts simples produits sont uniquement proportionnels au capital, uniquement proportionnels au taux d'intérêt, proportionnel au capital au taux d'intérêt ou la durée, dépendant uniquement du capital, dépendant uniquement au montant de l'annuité. عندي علاقة في l'intérêt simple. L'intérêt simple شنو تتساوي الكابيتال فوا لوطو فوا ان اللي هي المدة الزمنية. إذا كانت بليزاني تنقسم على 100. يعني هاد لانتيري سامبل عنده علاقة بالكابيتال وبلوطو وبلا ديوغي بثلاثة. يعني بروبورسيونيل كابيتال اوتو دانتيغي لا ديوغي. يعني الجواب سي هو اللي صحيح. الجواب سي هو اللي صحيح. شو السؤال جوج؟ سؤال جوج قال لك ان كابيتال دو 9000 درهم بلاسي ا 8,5% 1er janvier و 31 décembre 2013. لا فالور اكيز ايغال، يعني خاصني نحسب لا فالور اكيز. اشنو عارف على الفالور اكيز؟ تتساوي الكابيتال بلس لانتيغي. كابيتال هي 9000، يعني 9000 بلس لانتيغي. شنو هو لانتيغي؟ هو الكابيتال فوا لوطو اللي هي 8.5 فوا ان راه هي واحد عام. ولكن الا بغيت نحسب بالشهورة راه 12 شهر. اما نحسب بعام ونقسم على 100، اما نحسب 12 شهر ونقسم على 1200. بحال تتساوي. ندير كالكولاتريس 9765. نشوف 9765. الجواب هو بي، يعني الجواب الصحيح هو بي. سؤال ثلاثة قال لك calculer l'intérêt produit par le placement de 50 000 dirhams au taux d'intérêt simple 12% long du 15 avril au 12 septembre de la même année. يعني خاصني نحسب من 25 افريل، 25 شهر 4 حتى ل 12 شهر 9. شحال كاين ديال الوقت؟ شهر 4 فيه 30 يوم، يعني خاصة 5 أيام باش 5 أيام في شهر 4. شهر 5 فيه 31 يوم، شهر 6 فيه 30 يوم، شهر 7 فيه 31 يوم، شهر 8 فيه 31 يوم، وشهر 9 12 يوم. غنحسب الطوطال ديال هادو كاملين ونشوف شحال يخرج ليا. عندي هنا 4 ديال التلاتينات هي 120، 121، 122، 123، 125، 125. عندي هنا 130، 140 يوم تقريبا اللي كاينه. ونحسب. عندي هنا لانتيغي تتساوي، يعني كابيتال اللي هو 50,000 فوا لوطو اللي هو 12 فوا لو نومبر دو جور 140. نقسمها على خدام بلو نومبر دو جور، نقسم على 36,000. نقسم على 36,000 غادي تخرج ليا 2333.34. الجواب الصحيح هو السي. الجواب الصحيح هو السي. نمشي للسؤال 4.
السؤال 4 قال لك أكيل طو دانتيغي سامبل ان كابيتال دو 25,000 درهم بلاسي دي 16 افريل و 15 سبتمبر دو لا ميم اني. اول حاجه نحسب من 16 شهر 4 حتى 15 سبتمبر حتى 15 شهر 9. نحسب شحال من جوغ عندي مازال عندي شهر 4 فيه 30 يوم، يعني خاصني 14 يوم في شهر 4. شهر 5 31 يوم، شهر 6 30 يوم، شهر 7 31، شهر 8 31، وشهر 9 عندي 15. نجمع هادو عندي 120 123 123 128 138 142 152 جوه عندي علاقة. علاش نقلب بعدا في السؤال 4 تنقلب على اللوطو دانتيري؟ عندي علاقة اللي هي لانتيري. شنو كتساوي لانتيري؟ لانتيري شنو تساوي لوطو فوا لو جور فوا كابيتال مقسومة على 36,000. بالتالي نجبد لوطو اشنو يساوي لانتيري فوا 36,000 مقسوم على لو جور فوا كابيتال. شحال عندي لانتيري؟ عندي هو 844.44 فوا 36,000. شحال عندي في لو جور؟ حسبتها هي 152 جور. كابيتال شحال عندي؟ عاطي ديال كابيتال تما شحال؟ 25,000 تساوي 7.99 اللي هي تقريبا 8. والجواب سي. نمشي للسؤال 5. قال لك كالكولي لا دوغي اون موا دان كابيتال دو 12,341,50 pour qu'il atteint un montant de 13 000. C'est le taux d'intérêt. يعني بغا مني لو موا، بغا مني لا دوغي او موا، يعني بالشهر. لا دوغي بالشهر. عارف انا بان لانتيري شنو تساوي لو الكابيتال فوا لو طو فوا لو نومبر دو موا مقسومة على 1200، ماشي على 100، ماشي على 36,000، على 1200 لأن بالشهر. مفهوم؟ يعني لو نومبر دو موا شنو يساوي 1200 مضروبة في لانتيغي مقسومة على الكابيتال فوا لو طو. عندي هنا لانتيري خاصني نقلب عليه. لانتيري قال لي بان عندي كابيتال شحال كان تيساوي 12,341.5. وقال لي بانه ولا 13,000، يعني لا فالور اكيز تساوي 13,000. وعارف بان لانتيري شنو يساوي لا فالور اكيز ناقص الكابيتال، يعني 13,000 ناقص 12,341.5 تتساوي شحال؟ حسب كالكولاتريس تساوي 6,558.5. دابا نجي نطبق العلاقة ام قلنا تساوي 1200 فوا لانتيري اللي هي 6,558.5 مقسومة على الكابيتال فوا لوطو. كابيتال 12,341.5 فوا لوطو اللي هو 8%. وندير بكالكولاتريس غادي تخرج ليا 8، يعني 8 ديال لي موا. يعني الجواب الصحيح هنا هو السي. 8 ديال لي موا. الجواب الصحيح هو السي. هنا السؤال 6 قالك on considère
les 4 capitaux suivants placés comme suite. عندي 4 ديال الكابيتال. قال لي calculer le temps moyen de placement des 4 capitaux. يعني le temps moyen. le temps moyen شنو تيساوي على هي la somme ديال الكابيتال fois le jour fois le temps على la somme ديالاش ديال الكابيتال fois le jour تساوي. غنمشي للبلاسمون الاول اللي هو الكابيتال 52,000 في لوطو 6 في لو جور. الا حسبت لو جور غنلقى 99 جور زائد نمشي للكابيتال الثاني البلاسمون الثاني كابيتال 20,000 فوا لوطو اللي هو 7 لو جور. الا حسبت نلقى 107 ديال لي جور زائد نمشي البلاسمون الثالث غنلقى بان عندي في الكابيتال 18,500 لوطو 6.5 في النومبر د جوج غنحسبها نلقى 97 زائد نمشي للبلاسمون الاخراني عندي كابيتال 36,000 لوطو 9 لو جور لو نومبر د جور نحسبها نلقى 23 مقسومه على الكابيتال فوا لو جور. الكابيتال الاولاني 52,000 فوا لو جور فوا 99 زائد كابيتال الثاني 20,000 لو جور 107. هنا كابيتال كابيتال 3 18,500 فوا لو جور 97. كابيتال الرابع اللي هو 36,000 فوا لو جور تساوي 23 تساوي. ونحسب فاش غندير الكالكول غنلقى غادي تخرج 6.56. يعني الجواب الصحيح هو بي، هو الجواب الصحيح. السؤال 7 قال لي كان كابيتال ايتي بلاسي ان انتيغي بريكونتي du 10 mars au 30 juillet de la même année. Calculer le taux effectif de cette opération. C'est le taux affiché et 8%. يعني غادي نحسب لو طو افيكتيف. لو طو افيكتيف غنحسبو فاش تنولي تنخلص لي زانتيري ديبي د بيريود ماشي في لافان ديال البيريود. لو طو افيكتيف تساوي العلاقة تساوي لو طو اللي عندي مقسومة على 1 ناقص عندي المدة الزمنية عندي هنا بلي جور لي جور فوا لو طو مقسومة على 36,000. كاين بزاف ديال الطرق باش تحسب لو طو افيكتيف على حسب المعطيات ديال التمرين. هنا ما عنديش الكابيتال تنحسب بهاد الطريقة، باش يكون عندي الكابيتال تنحسب بطريقة أخرى. يعني لو طو افيكتيف تساوي لو طو اللي هي 8 مقسومة على 1 ناقص 142 فوا 8 على 36,000 تساوي 8.26%. يعني 8.26% هو الجواب بي. سؤال 8 un prêt de 600,000 dirhams est consenti le 1 janvier 2004 au taux de 10% l'an pour financer un investissement. Le remboursement s'effectue par annuité constante. أول معطى عندي des annuités constantes de fin de période qui est le début de période qui est une fin de période. La dernière annuité échéant le 31 décembre 2009.
اشناهي لو 31 ديسمبر 2009؟ يعني راه محسوبة 2009، يعني كاينة 2004 وخمسة وستة وسبعة وثمانية وتسعود، يعني كاينة 6 سنين. ماشي تبان لكم 2004 2005 وتحسبوا 5 سنين، راه حتى تسالي 2009، راه حتى لو 31 ديسمبر، يعني كاينة 6 سنين. كالكولي لو مونطون دو لانويتي، نكون عارفة العلاقة ديال فان دو بيريود، لانويتي دو فان دو بيريود تتساوي زيرو اللي هو كابيتال اللي عندي تما، ولا لو بخي اللي عندي، فوا لوطو مقسوم على واحد ناقص واحد زائد لوطو أس ناقص ان. عندي هنا تساوي 600 ألف فوا لوطو 10%، راه هي 0.1 مقسومة على واحد ناقص واحد زائد 0.1 هي 1.1، أس ناقص ان أس ناقص 6. غنحسب كالكولاتريس تخرج ليا 137 764.43. قلب على الجواب 137 764.43. الجواب الصحيح هو الجواب سي. يلا لاحظتوا الأجوبة، شوفوا الأجوبة عندكم. الجواب الأول هو السي، الجواب الثاني بي، الجواب الثالث سي، الجواب الرابع سي، الجواب الخامس بي، الجواب السادس. الجواب عندي سي بي سي بي سي سي. الجواب الخامس تا هو سي، الجواب السادس بي، الجواب السابع بي، والجواب الثامن سي. ما كاينه لا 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 دي، يعني داكشي ديال التقمار ديال مرة ندير مرة مرة دي مرة ما خدامش. اغلبية الاساتذة اللي تيحطوا امتحان تيحطوا بهاد الطريقة، يعني باش يخليو واحد باش يجي ما مبريباريش ويجي يقمر ما غاديش يجيب لا نوت.